كنت تعرف إن زي النهاردة حصل فيه أغرب محاكمة في التاريخ، واليوم اللي بدأت فيه الحرب اللي مهدت لنصر أكتوبر العظيم اللي غير تاريخ العالم كله؟ تعال أقولك إيه اللي حصل. في 9 مارس سنة 1919 انفجرت أعظم ثورة في تاريخ مصر الحديث ضد الاحتلال الإنجليزي. اليوم اللي نزل فيه الشعب كله للشارع وشالوا سعد زغلول على الأعناق وكتبوا أول سطر في طريق الحرية. وفي 9 مارس سنة 1309 بدأت واحدة من أغمض المحاكمات في التاريخ لما بدأ البابا يستجوب قادة فرسان الهيكل بتهم الخيانة، واللحظة دي كانت بداية نهاية أقوى وأخطر تنظيم عسكري وسري في العصور الوسطى. وفي 9 مارس سنة 1947 صدر قرار الملك عبد العزيز بتأسيس الحرس الوطني السعودي، الكيان اللي بقى واحد من أقوى الركائز العسكرية والسياسية في المنطقة لحد النهاردة. وفي 9 مارس سنة 1969 بدأت رسمياً أشرس مراحل حرب الاستنزاف على الجبهة المصرية بعد استشهاد الفريق عبد المنعم رياض وسط جنوده، اللحظة اللي أثبت فيها الجندي المصري إن الأرض دي غالية ومهرها الدم. وفي 9 مارس سنة 1945 العالم شهد أعنف غارة جوية في التاريخ لما الطيران الأمريكي حرق مدينة طوكيو بالكامل في ليلة واحدة وموت أكتر من 100,000 شخص في مشهد كان أرعب من القنبلة الذرية نفسها. وفي 9 مارس سنة 1551 الجغرافي ميركاتور بدأ يحط اللمسات النهائية على طريقة رسم خريطة العالم اللي ماشيين عليها لحد دلوقتي، اللحظة اللي خلت البشر يقدروا يستكشفوا المحيطات ويغيروا شكل الكوكب. تفتكروا أنهي حدث في دول كان واقعه أصعب على التاريخ؟ هستنى رأيكم في الكومنتات، واعمل فولو عشان زي بكرة. سلام.